بسم الله الرحمن الرحيم. Chapter 9 Security and Privacy Architecture. الفصل التاسع عبارة عن جزئية السكيورتي اللي هي عملية الأمان الشبكة، وكذلك البرايفسي عملية الأمان والخصوصية الخاصة بالشبكة. نعيد مثل ما نعيد دائما، طبعا احنا بآخر جزئية من النتورك اركتكتشر. مثل ما قلنا النتورك اركتكتشر فيه 4 أجزاء رئيسية، 4 main components. الكومبوننت الأول كان عملية الادرسنج والروتينج. الكومبوننت الثاني كان عملية النتورك اناليسيز. الكومبوننت الثالث اللي هو الفصل السابق كان يتكلم عن ما قبل السكيورتي البرايفسي، كان يتكلم عن البيرفورمانس الخاص بالشبكة وأداء الشبكة. الفصل الحالي اللي هو Chapter 9 Security and Privacy Architecture. إذا نتكلم بصورة عامة عن الأمان والخصوصية، نقدر نعتبر أن أمان وخصوصية المستخدم والتطبيق والجهاز وموارد الشبكة وكذلك البيانات داخل الشبكة من المجالات ذات الأهمية المتزايدة جدا في هندسة وتصميم الشبكة. عادة يتم دمج الأمان في جميع مناطق الشبكة ويؤثر على جميع الوظائف الأخرى. خلونا نقول من أجل الأداء السليم للعملية أمن الشبكة، من الأهمية أن تكون العلاقات بين آليات الأمن الميكانيزمز الخاصة بالسكيورتي، وكذلك بين الاركتكتشر الخاص بالسكيورتي، وكذلك الاركتكتشر الخاص بالأذر كومبوننتس لابد تكون مفهومة وواضحة للجميع. لذلك يجب أن يتم دمج الأمن اللي هو النتورك سيكوريتي من البداية. لابد أنك تأخذ بعين الاعتبار كمدير مشروع من بداية المشروع حتى يتم تلبية الشبكة أو حتى تلبي الشبكة احتياجات المستخدمين لتوفير الحماية الكافية. من خلال هذا الفصل إن شاء الله راح نتعلم مع بعض various security mechanisms such as physical security, protocol and application security, encryption or decryption, and parameter and remote access security. راح نتعلم آليات أمنية مختلفة مثل الأمن المادي الفيزيكال سكيورتي، أمن البروتوكولات والتطبيقات، عندنا الانكريبشن اللي هو التشفير وفك التشفير، وعملية حماية الوصول اللي ريموت من عملية الريموت أكسس. How to determine the relationships among these mechanisms and between security and the other architectural components. كيف نحدد العلاقات، وهذا مهم جدا لك أنت كمدير مشروع، كيف تحدد العلاقات ما بين هذه الآليات وما بين عملية السكيورتي and other architectural components. بالإضافة how to develop the security architecture، كيف بتطور عملية أو البنية الأمنية الخاصة للشبكة. Developing a security and privacy plan. As discussed in the previous chapter, the development of each component architecture is based on our understanding of why that function is needed for that particular network. كما ناقشنا في الفصل السابق، يعتمد تطوير كل بنية أو كل architecture مكونة على فهم لسبب الحاجة لهذه الوظيفة المعينة، مثلا لتلك الشبكة. While one may argue that security is always necessary, we still need to ensure that the security mechanism we incorporate into the architecture are optimal for achieving the security goals for that network. ممكن أحد يجادلنا يقول أن السكيورتي دائما ضرورية، لكن بنفس الوقت أنت كمدير مشروع لابد أنك تتأكد من اختيارك للآليات الأمان، إيش الميكانيزمز اللي تختارها وتدمجها مع الاركتكتشر الخاص للشبكة. لابد أنك نتكلم أن الآليات اللي تختارها هي الأمثل علشان نحقق الأهداف الأمنية للشبكة اللي شغال عليها. We should answer the following questions. لابد نجاوب على السؤالين اللي قدامنا. What are we trying to solve? Add or differentiate adding security mechanisms to this network. ايش اللي نحاول حله او اضافته او كذلك تمييزه عن طريق اضافه اليات امنيه الى هذه الشبكه.
السؤال الثاني: Are security mechanisms sufficient for this network? Yes or no. هل آلية الأمان كافية لهذه الشبكة ولا لا؟ While it's likely that some degree of security is necessary for any network, we should have information from the threat analysis to help us decide how much security is needed. As with the performance architecture, we want to avoid implementing security mechanism just because they are interesting or new. في حين أنه من المحتمل أن تكون درجة معينة من الأمان ضرورية لأي شبكة، لابد أن نتحصل على معلومات من تحليل التهديدات علشان تساعدنا في تحليل مقدار الأمان المطلوب. In developing the security architecture، في حال أو عند تطوير بنية السكيورتي الأمان، we should determine what problems your customer is trying to solve. لابد نحدد إيش المشكلات اللي يحاول العميل إنه يحلها. This may be clearly stated in the problem definition. ممكن تكون هذه واضحة في عملية تعريف المشكلة. Developed as part of the threat analysis، أو ممكن راح نطور المشكلة كجزء من عملية تحليل التهديد، أو ممكن نحتاج إلى مزيد من التحقيق للإجابة على هذا السؤال اللي more investigation. Common areas that are addressed by the security architecture include which resources needed or need to be protected, what problems or threats are we protecting against, and the likelihood of each problem or threat. ما هي الموارد اللي تحتاج إلى الحماية؟ ما هي المشاكل أو التهديدات اللي نحمي منها؟ بالإضافة إلى عملية أو احتمالية التهديدات أو حدوث المشاكل. 9.4.1 Threat Analysis. In this section, we discuss two important components in preparing for security: threat analysis and policies and procedures. راح نناقش في هذا القسم عنصرين مهمين اللي هي تحليل التهديدات، عملية الثريت اناليسيز، بالإضافة إلى البوليسيز and procedures اللي هي السياسات والإجراءات. A threat analysis is a process used to determine which components of the system needed to be protected and the types of security risks that they should be protected from. تحليل التهديد هو عبارة عن عملية تستخدم لتحديد مكونات النظام اللي يتطلب منك كمدير المشروع حمايتها، وأنواع المخاطر الأمنية أو التهديدات التي يجب حمايتها منها. This information can be used to determine strategic locations in the network architecture and design where security can reasonably and effectively be implemented. يمكن استخدام المعلومات لتحديد المواقع الاستراتيجية من خلال بنية الشبكة وتصميمها بصورة عامة، حيث يمكن تنفيذ الأمن بشكل معقول وكذلك بشكل فعال. Policies and procedures. Security policies and procedures are formal statements on role for system, network, and information access and used in order to minimize exposure to security threat. They defined and document how the system can be used with minimal security risk. السياسات والإجراءات الأمنية تعتبر أو هي ببساطة بيانات رسمية حول قواعد النظام وكذلك الشبكة وطريقة الوصول إلى المعلومات وكذلك استخدام المعلومات داخل الشبكة. ليش الهدف أو إيش الهدف منها؟ من أجل تقليل التعرض للتهديدات الأمنية. فهي تحدد لنا وتوثق كيف يمكن استخدام النظام مع الحد الأدنى من المخاطر الأمنية. Importantly, they can also clarify to users what the security threats are, what can be done to reduce such risks, and consequences of not helping to reduce them. الأهم من ذلك، يمكنهم أيضا توضيح التهديدات الأمنية للمستخدمين
وما هو أو ما الذي يمكن فعله للحد من هذه المخاطر، وكذلك العواقب في حال عدم المساعدة في تقليلها. Policies and procedures include privacy statements, accountability statements, authentication statements, and reporting violations. لابد أن تتضمن عملية أو document أو البيانات الرسمية الخاصة بالسياسات والإجراءات ما يلي: بيانات الخصوصية، بيانات المساءلة، بيانات المصادقة، وكذلك الإبلاغ عن الانتهاكات. Security awareness. Security awareness entails getting users educated and involved with the day-to-day aspects of security in their network and helping them to understand the potential risks of violating security policies and procedures. إذا بنتكلم عن السكيورتي awareness أو الوعي الأمني، لابد أن هذاك يتطلب توعية المستخدمين وكذلك المشاركة في الجوانب اليومية الخاصة بأمن الشبكة، وكذلك مساعدة المستخدمين على فهم المخاطر المحتملة لانتهاك السياسات والإجراءات الأمنية. Security awareness can be promoted through providing sessions on security where users have a chance to discuss the issues and voice their opinions and problems with security mechanisms, policies and procedures, and potentially offer options for security and privacy. يمكن تعزيز الوعي الأمني بصورة عامة من خلال توفير جلسات حول الأمن. طبعا هذه تكون داخل نتورك مانجمنت، داخل لابد أن يكون في لقاءات دورية مع اليوزرز نفسهم، بحيث أن تتاح للمستخدمين فرصة مناقشة القضايا بصورة عامة، وكذلك التعبير عن آرائهم ومشاكلهم ومدى المخاطر اللي احتمال هم يتعرضون لها وقد ما يكونوا مدركين للموضوع هذا. وبالإضافة ممكن لابد من تزويد المستخدمين بمعلومات عن أحدث الهجمات الأمنية وكذلك المشاكل اللي تكون قريبة من المواضيع هذه. Protocol and application security. In this section, we consider some common protocols and application security mechanisms. عندنا في خلال هذا القسم راح ناخذ بعين الاعتبار بعض الآليات أو بعض آليات الأمان الخاصة بالتطبيقات وكذلك البروتوكولات الشائعة مثل IPsec, IP security, SNMP, and packet filtering. IPsec is a protocol for providing authentication and encryption or decryption between devices at the network layer. بالنسبة للاي بي سيك هذا يعتبر بروتوكول لتوفير المصادقة لعملية authentication في حال انك مثلا ارسلت اليوزر نيم والباسورد او الايميل والباسورد، كذلك عملية التشفير او فك التشفير في حالة انك ارسلت الباسورد. الاي بي البروتوكول هو اللي يقوم بالعملية وهو اللي يقدم الخدمة هذه ما بين الأجهزة في طبقة الشبكة. IPsec mechanisms consist of authentication header AH and encapsulating security payload. تتكون آليات IPsec تقريبا يعتبر من H اللي هو رأس المصادقة وكذلك تغليف الأمان لعملية البيلود الخاصة بالencapsulation. There are two modes that IPsec operates in transport and tunneling or tunnel mode. في عندنا وضعين two modes يعمل فيها البروتوكول هذا، إما وضع النقل أو وضع التونلينج هي وضع النفق. In transport and tunneling, بالنسبة transport mode, the IP payload is encrypted using ESP, while the IP header is left in the clear as shown بالفيجر القادم. في حال النقل والانفاق بالنسبه لوضع النقل يتم تشفير الحمول الاي بي باستخدام البروتوكول الاي اس بي وهكذا. Encryption decryption. While other security mechanisms provide protection against unauthorized access and destruction of resources and information, encryption decryption protects information from being usable by the attacker.
بينما توفر آليات الأمان الأخرى الحماية ضد الوصول غير المصرح به unauthorized access. التشفير أو الانكريبشن والديكريبشن، التشفير وفك التشفير يحمل معلومات من أن تكون قابلة للاستخدام من قبل المهاجم أو الأتاكر. Encryption, decryption is a security mechanism where cipher algorithms are applied together with a secret key to encrypt data so that they are unreadable if they are intercepted. التشفير وفك التشفير هو عبارة عن آلية أمان حيث يتم عليها تطبيق خوارزميات التشفير اللي cipher algorithms مع مفتاح سري اللي هو السكرت كي. الهدف منه تشفير البيانات بحيث لا يمكن قراءتها حتى لو تم اعتراضها. Data are then decrypted at or near their destination. اللي يتم إعادة تشفير البيانات أو فك تشفير البيانات عندما تصل الديستنيشن. هذا طبعا موضح بالشكل في السلايد اللاحق. As such, encryption decryption enhances other forms of security by protecting information in case other mechanisms fail to keep unauthorized users from that information. على هذا النحو بالنسبة للتشفير أو فك التشفير راح تعزز لنا شكل من أشكال الأمان الأخرى اللي هي عن طريق حماية المعلومات في حال فشل الآليات الأخرى في منع المستخدمين. يعني في حال أن فعلا المهاجم والأتاكر قدر يوصل للمعلومات لكن بالحالة هذه بالإمكان إخفاء تلك المعلومات. There are two common types of encryption and decryption. بالنسبة لعملية التشفير عندنا نوعين منها، البابليك كي والبرايفت كي. المفتاح العام مفتاح التشفير العام ومفتاح التشفير الخاص. Software implementations of public key encryption decryption are commonly available. بالنسبة للتطبيقات البرمجية الخاصة بالتشفير للمفتاح العام عادة هذه commonly available أو تكون أحيانا open source فبالإمكان يتحصل عليها أي شخص. هنا يعطينا أمثلة include data encryption standards, private key encryption, triple destination أو DES private key encryption وكذلك RAS شامر and Adliman public key encryption. Network parameter security. الآن ما زلنا في السكيورتي اند برايفسي ميكانيزمز اللي هي الآليات الأمن والخصوصية. الآن نتكلم عن أمن محيط الشبكة، البارامتر سكيورتي للنتورك بصورة عامة. For network parameter security or protecting the external interfaces between your network and external networks, we consider the use of address translation mechanisms and firewalls. الأمان محيط الشبكة كلها أو حماية الواجهة الخارجية ما بين الشبكة والشبكات الخارجية لابد نأخذ بعين الاعتبار استخدام آليات معينة الهدف منها ترجمة العناوين وكذلك الفايروالز اللي هي الجدران النارية. Network Address Translation أو هذا اللي معروف بNAT is the mapping of IP address from one realm to another. بالنسبة لعملية ترجمة عنوان الشبكة هي تعيين عناوين من شبكة إلى أخرى أو من مكان إلى آخر. Typically this is between public and private IP address space. Private address space is the set of IETF defined private address spaces. بالنسبة لمساحة العنوان الاي دي الخاص أو الاي بي الخاص هي مجموعة مساحات العناوين الخاصة المعرفة من المنظمة هذه IETF. NAT is used to create bindings between addresses such as one-to-one addresses binding, one-to-many address binding أو address and port bindings. يتم استخدام النات لإنشاء ارتباطات ما بين العناوين ما بين ID أو ID. عندي النوع الأول اللي هو ربط عنوان بعنوان، الثاني ربط عنوان واحد بأطراف معينة عادة ما يكون ديناميكي هذا، أو الادرس اند بورت بايندينجز اللي هو ربط العنوان بمنافذ معينة. Firewalls. Firewalls are combinations of one or more security mechanisms implemented
in network devices routers placed at strategic locations within a network. بالنسبة للجدران النارية هي عبارة عن مجموعات من آليات أمان واحدة أو أكثر. نتكلم عن ميكانيزمز الآن. يتم تنفيذ الفايروولز في أجهزة الشبكة، عادة تكون مثلا بالراوترز الموضوعة في مواقع استراتيجية داخل الشبكة. إذا نقول مواقع استراتيجية، أما أن الراوتر هذا يستقبل باكيت من خارج الشبكة أو ما بين الشبكة وشبكة، ما بين يعني two sub networks. Firewalls can be filtering gateways, application proxies with filtering gateways, or devices running specialized firewall software. بالنسبة لجدران الحماية ممكن تكون بوابات تصفية filtering gateways، أو ممكن تكون application proxies يعني بروكسيات يطبقونها على الجيتويز على البوابات، أو كذلك devices يعني أجهزة معينة تشغل جدران حماية متخصصة. Remote access consists of traditional dial-in connections. الآن نتكلم عن أمان الوصول عن بعد. طبعا نتكلم عن الريموت اكسس. يتكون الريموت اكسس أو أمان الوصول عن بعد من التراديشنال dial-in connection يعني الاتصالات التقليدية. point to point sessions connection اتصالات الجلسات ما بين نقطة ونقطة أو point وبوينت. النوع الثالث virtual private network connections اتصالات شبكة خاصة VPN الشبكات الخاصة الافتراضية. Security for remote access includes يشمل الريموت اكسس بصورة عامة what is commonly known as 4A's: authentication, authorization, accounting and allocation. هذه يسمونها ال 4A's. ال A الأولى مصادقة المستخدمين، ال A الثانية تفويض الموارد للمستخدمين المصادق عليهم، النوع الثالث عملية محاسبة الموارد وتقديم الخدمات، النوع الرابع allocation اللي هو تخصيص معلومات التكوين مثلا الادريسز وكذلك الديفولت روت. 4A's is usually supported by a network device such as NAS Network Access Server or SMS Subscriber Management System. عادة ما يتم دعم ال 4A's بواسطة جهاز شبكة مثل إما خادم الوصول إلى الشبكة أو نظام إدارة المشتركين. Evaluation of security mechanisms. الآن وصلنا لمرحلة تقييم آليات الأمان عشان نعرف إيش الميكانيزم اللي يصلح للمتطلبات الشبكة اللي جالسين نعمل عليها. The architectural models presented in module 5 can help in determining where security mechanisms can be applied in the network. راح تساعدنا نماذج معيارية مقدمة عادة في تحديد مكان تطبيق آليات الأمان. For example, the access أو distribution أو core architectural model which separates a network based on function can be used as a starting point for applying security mechanisms. يعطينا هنا مثال يقول لك يمكن تستخدم النموذج المعياري أو المعماري الاكسس او الديستريبيوشن او كذلك الكور اللي يفصل شبكه بناء على الوظيفه، بناء على فانكشن معينه كنقطه بدايه لتطبيق اليات الامان. Using this model, security can be increased at each level. باستخدام هذا النموذج يمكن زياده الامان على كل مستوى. From access network to distribution networks to core networks. يعني من زيادة الأمان على كل مستوى معين من شبكة الوصول إلى شبكة التوزيع إلى الشبكة الكور اللي هي الشبكة الأساسية، إما عن طريق إضافة آليات أمان أو كذلك عن طريق تعزيز مقدار الأمان اللي توفره كل آلية. هنا فصل فيها شوي. بالنسبة للسecurity zones are based on the various security requirements determined during the requirements analysis process and should be described in the security and privacy plan.
تعتمد مناطق الأمان على متطلبات الأمان، على requirements المختلفة أثناء عملية تحليل المتطلبات، ويجب وصفها في خطة الأمان وكذلك خطة الأمان والخصوصية. قد تكون هناك متطلبات لمستويات مختلفة من الأمان مقترنة بمجموعة من المستخدمين أو التطبيقات الابليكيشنز أو كذلك الديفايسز. Security عندنا الآن security zones developed to meet such requirements. بالنسبة الآن عندنا مناطق الأمان، يعني سماها security zones، اللي تم تطويرها لتلبية هذه المتطلبات المبعثرة في جميع أنحاء الشبكة، ممكن تتداخل مع بعضها البعض. الأولى the first zone، بالنسبة للمنطقة الأولى اللي هي مستوى الأمان 1 security level 1 covers the entire network and is intended to provide a general level of security for all users, applications and devices. المنطقة الأولى تغطي لنا الشبكة بالكامل وتهدف إلى توفير مستوى عام من الأمان لجميع المستخدمين والتطبيقات والأجهزة. Second zone provides a higher level of security between this network and all external networks. توفر لنا المنطقة الثانية مستوى أعلى من الأمان بين هذه الشبكة وجميع الشبكات الخارجية. The third zone provides another level of security for an entire group of users, applications, and/or devices whose security requirements are different from the rest of the network. بالنسبة لمنطقة التوفير المنطقة الثالثة أو مستوى الأمان الثالث، يعتبر مستوى آخر من الأمان هذه المجموعة كاملة من المستخدمين أو مجموعة من التطبيقات أو كذلك مجموعة معينة من الأجهزة. طبعا ليش نختار المستخدمين أو التطبيقات أو الأجهزة؟ تختلف باختلافات المتطلبات الأمنية عن بقية الشبكة. على سبيل المثال أعطانا هنا example، ممكن يقول لك المجموعة من المستخدمين أو مجموعة تطبيقات فيها معلومات مالية أو معلومات حساسة خاصة بالشركة. The fourth zone, security level 4, provides security for a subset of users, applications, and/or devices from multiple groups. توفير المنطقة الرابعة اللي هو توفر المنطقة الرابعة لمستوى الأمان 4، توفر لنا الأمان لمجموعة فرعية من المستخدمين أو التطبيقات وكذلك الأجهزة من مجموعات متعددة. طبعا عندنا المستخدمين أو التطبيقات هذولا تختلف احتياجاتهم على حسب الحاجات الأمنية والمتطلبات الأمنية عن غيرهم من المجموعات. أعطانا هنا على سبيل المثال ممكن أنهم يعملون في مشاريع مصنفة من قبل الشركة وذي generate data، هذولا جالسين ينتجون بيانات تحتاج إلى حماية معينة من بقية المجموعات الأخرى، يعني مجموعة مميزة عن مجموعة أخرى. The fifth zone اللي هو security level 5 is security for devices used by multiple users such as servers. This zone may employ monitoring, logging, and authentication to verify user access. المنطقة الخامسة اللي هي مستوى الأمان 5 هي الأمان للأجهزة اللي يستخدمها، يعني الأجهزة اللي تستخدم بعدد من المستخدمين، مثل السيرفرز على سبيل المثال. قد تستخدم هذه المنطقة المراقبة والتسجيل أو المصادقة للتحقق من وصول المستخدم. بحكم أن الجهاز أو السيرفر هذا يستخدم من قبل أكثر من شخص، ممكن يحتاج يعني fifth level أو مستوى security معين غير المستويات الأخرى. آخر نقطتين بالفصل الحالي نتكلم عن internal relationships external relationships، العلاقات الداخلية والعلاقات الخارجية. Interactions within the security architecture include trade-offs, dependencies, and constraints among each of the security mechanisms for your network. تتضمن التفاعلات داخل بنية الأمان. نتكلم الآن عن التريد اوفس والديبندنسيز والتبعيات، وكذلك الكونسترينز القيود بين كل من آليات الأمان الخاصة داخل الشبكة. For example,
Some security mechanisms require the ability to look at, add to, or modify various information fields within the packet. أعطانا هنا مثال يقول ممكن تتطلب بعض آليات الأمان القدرة على النظر إلى حقول المعلومات المختلفة أو الإضافة إليها أو تعديلها داخل الباكت. NAT changes IP address information between public and private address domains. يقوم النات عندنا بتغيير معلومات عنوان الاي بي ما بين مجالات العناوين العامة والخاصة. Encryption decryption mechanisms may encrypt information fields, making them unreadable to other mechanisms. بالنسبة للآليات أو الميكانيزمز الخاصة بالتشفير أو فك التشفير ممكن تشفر لنا حقول بعض المعلومات مما يجعلها غير قابلة للقراءة للآليات الأخرى. الآن external relationships. Interactions between security and addressing routing. مثلا التفاعلات ما بين الأمن والعنونة والتوجيهات اللي هي عندنا نوعية interactions ما بين السكيورتي والنتورك مانجمنت. النوع الثالث ما بين interactions between security والperformance. عندنا ثلاث أنواع، هذه اللي يسمونها external relationships لأنها تتكلم عن ال four different components داخل النتورك architecture. مثلا تفاعلات بين الأمن والعنونة أول نقطة يتكلم عن أنها آلية عنونة تستخدم غالبا لتعزيز الأمن، لذلك عندما يتم تطبيقه للأمان راح يؤثر أيضا على معالجة الشبكة. طيب بالنسبة للنقطة الثانية interactions between security and network management. العلاقة ما بين إدارة الأمن والشبكة. يعتمد الأمان على إدارة الشبكة لتكوين مستويات الأمان ومراقبتها وإدارتها وكذلك التحقق منها عبر الشبكة. طيب النوع الثالث التفاعلات بين السكيورتي والبيرفورمانس. Security and performance are often at odds. غالبا ما يكون الأمان والبيرفورمانس مش على وفاق، على خلاف. ليش؟ لأن كل ما زاد مستوى الأمان أو زاد مستوى السكيورتي بيكون على سبيل البيرفورمانس. كل ما زاد عدد البيانات اللي انكريبتد، كل ما زاد عدد الانكريبشن، كل ما صار البيرفورمانس أقل. ليش؟ لأنك لما تسوي الانكريبشن الباكت معين فعليا أنت تزيد حجم الباكت. ليش؟ لأنك تسوي عملية انكابسوليشن، راح تزيد خانات إضافية، فهذا راح يأثر سلبا على عملية البيرفورمانس وعملية سرعة حركة البيانات داخل الشبكة. لذلك يمكن أن تؤثر آليات الأمان على أداء الشبكة بصورة عامة. يمكن لمناطق الأمان اللي وصفناها سابقا في هذا الفصل تقييد الأداء داخل المناطق الموضحة، لكن عندما يكون الأمن أولوية عالية خصوصا لما تكون الكور نتورك أو بعض النتورك الحساسة، فإن آليات الأمن اللي تأثر على تدفقات حركة المرور قد تقيد آليات الأداء للعمل داخل مناطق الأمن. هذا طبعا أبرز ما نتكلم فيه عن السكيورتي اند برايفسي اركتكتشر. نعيد مرة ثانية ونقول إننا خلصنا الآن في أول 4 فصول دراسة أو أول 4 فصول من الكتاب عملية النتورك ديزاين. خلال ال4 فصول الأخرى حتى الفصل التاسع خلصنا عملية النتورك اركتكتشر. الله يعطيكم الصحة والعافية. أنا عارف أن المعلومات قد تكون يعني نوعا ما عددها كبير أو في حشو معلومات كبير، لكن متأكد إن شاء الله أن أغلبيتها common sense. مثل ما عدنا مرارا وتكرارا أن الكورس مثل المقرر مثل هذا لابد أنه يشيل من راسك كل التفاصيل التقنية اللي تعلمت عليها واشتغلت عليها. لذلك الهدف منها مثل ما قلنا مسبقا أنك الآن أنت مدير مشروع لازم تفكر بأكثر من نقطة بنفس الوقت، سواء كانت على مستوى السكيورتي، مستوى الادريسنج، مستوى تجميع المعلومات أو المتطلبات من العملاء وهكذا. الله يعطيكم الصحة والعافية وأتمنى لكم التوفيق إن شاء الله، سواء في الامتحانات الفصلية لكل المقررات أو الامتحانات النهائية إن شاء الله. في حفظ الله جميعا. السلام عليكم.